عندنا خراء، ملون، اكتيفيتر. ويلا نبلش. يلا لدوجة. استنى شوي. وأنا استنى استنى بس. بنحط ملون، صب الملون وراح نخلطه كتير منيح. يلا اخلط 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 ميكس ميكس. اخلط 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 اخلط. ايه جاكم كتير ملون انت. بدي اخلطه كويس، اخلطه كويس كتير منيح. أنا أخلط كتير من اخلط ميكس ميكس. ولا عم يخلط ولا عم يخلط. عايز اخلط. أنا أخلط كمان. وبعدين راح نحط اكتيفيتر. يلا ميكس ميكس. خلطه خلطه خلص. واو زبعة جاء غامق كتير. خليها كويس. كان كويس. خلي خلطة لنفسك. خلط لنفسك كمان. ايه واو كنا صار نفس اللون. جينا غاب كتير بالدوجة. خلطة كتير. خلطة منيح. مش كتير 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 كتير. هيدير بيد واحدة. حتى أنا كل غامق وأشد يد واحدة. الصحن. نشد يد واحدة كمان. شد هيك شد هيك. اخلط هيك يلا. ايدي تعبت من الخلط يا جماعة. أيضا بطاني خيرا. عم تخلط. أنا بخلط. وبنحط الاكتيفيتر. استنى وائل استنى. اخلط كويس. اوكي رح نخلط. ايه اخلط ميكس ميكس. اكتيفيتر. ايه والله بدا يتماسك تبعي. والله بدي أيضا والله بدي يد أبيض. لا بيكون نفس اللون يعني. نعم. ايه صارك يا سيدي. اخلط كويس. اخلط يا جماعة اللي ما عنده ملون يعني عادي، مش لازم ملون. لازم. طبعا بدأ يتماسك. وأنا أيضا. بدي اخلط كويس هيك بقوي كما أنا. مثلي. ومثلي. أنا كمان. اخلط بس. أنا كمان. أخلط. نحن في عطلة ويعني راح تشوفوا كتير فيديوهات. هات لي كمان اكتيفيتر. اكتيفيتر. أخلط أكثر من مليون.
راح اخلط تبعي وبعدين اروح على تبع دوجة عشان ما تخلط منيح. ولا أكثر من 10 ملايين. تكلمي شوية اضحكي وهيك. دوجة دي ساكتة. واو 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 واو. سلايم تبعي. سلايم تبعي. سلايم تبعي. ثابت. أنا كمان. انا كمان. أنا أيضا. شوف انا خلاص تقريبا بدأ يتماسك. وائل خلطي كويس. انت شو عم تخلطي اصلا؟ كأنك ما سويتي شيء. واو وصار عندنا تبعك. طبعا تبعي بخليه شوي يرتاح عشان يتماسك اكثر. أنا أيضا. مش ماسك. كويس. اخلط تقريبا دوجة تبعها بدأ يتماسك. وأخليني اخلط لك. تعال جنبي وائل. ادخلوا معي سبيكم. تبع وائل بدأ يتماسك. تبع دوجة كمان. دوجة غلط. وصار هذا عم بالي تبعي. يلا خليني اخلط الدوجة كمان كويس. هنا راح أخلط. الدوجة تبعها بدأ يتماسك بس انا ما بعرف تبعي. نفس فيهم طبعا. اوبس. هذه وين؟ خلاص خلني انا أرسم 5. الله. انظروا تبعي. كثير. واو. أرسم 5 3. شو عم ترسم؟ واو. هم اللي تبعي. اكتفيت راح أخلط. احسن. خليني اخلط بايدي انا. احسن. جيت نخلط بزربة أنا. لا. انا عم بخلط انا كمان فيكم. شوفوا لصق. وائل help me. وصار لك سهل. لصق. أنا سعيدة. اصلا يعني مش متماسك كويس تقريبا. انظروا. واو دوجة اخلطي بايديكي. وين اخلط بايدك؟ لصق لي. أنا لصق لي. انزعوا بايدك عادي. لا يهم. لا يهمني. ما يهمك. ها صحني. سمعتوا الصوت؟ ديالي إيدي. راح يتماسك. help me. زي ما قلت لك help me. ما ساعدتني. go help me. إلى سعيد. تبعي. صوت روعة. رجع اخلط بايدك. شفتوا ما ضحك لحقه وانا هلا بضحك عليك. الله عليك يا سيدة.
صبر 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 صبر. صبور. وائل مو وقت سفاهتك الآن. الحين واو. تبعي خلص ماسك يعني قوامه تبع وائل ودوجة عشان ما خلطوهم بإيدهم. ماسك القوام. مو أنا. القوام. وسهل خيطيني. ما راح أخلط لك. ليش؟ هيك كيفي. شيء صقلي في يدي. شيله. واو رأيك. ساعديني مثال. لحتى أساعد نفسي أنا. قلت الخلطي هو اللي نزل. اخلطه بإيدك مثل دوجة. دوجة طلعي ايش فيك؟ هل أنت مجنونة؟ أنت أخذت في مثال. واو. بعد معاناة طويلة. أول فيديو لنا فيديو سلايم، تجربة سلايم، بس النفس والنفس ما ضبط. بس الآن ضبط معنا. في الأول لم يضبط معنا والآن ضبط معنا. ناديني مثال خلطيني. طيب استنى أروح أحط تبعي بس. يا تبعي I like it كتير حبيت. دوجة طح سلايم طح. أنا ساعد نفسي. ساعد نفسك. ساعدت. ساعدت نفسي. أخيرا. أصلا أنت العب يلا. ألعب. واو. عندي تبع طويل كثير. الله عليك. الله. كريسماس. مكة يا مكة. أنعام. انظروا إذا تبعك. نعم. أصلا أنا يعني خلاص يعني ما عم بيلصق إيده. بحب سلايم. أنت خلاص الآن بتسوي في البيت. طبعا السلايم في البيت يعني مو مكلف. السلام عليكم. يلا ادخل. كيف حالكم مع السلايم تبعكم؟ كيف حال ضبط. يلا جربوا معنا جربوا. هيك كثير. وي تبعي كثير تبعي كبير مرة. تبعي كثير مرة خرافي. شوفوا تبعي كثير مرة خرافي. شوفوا أنا. انظر تبعي. شوفوا يا جماعة أبعد شوية. شوفوا تبعي أحطه هيك. أنا هيك. اسمعوا الصوت. وأنا كمان اسمع الصوت. هذه تعال هنا. تعال هنا هذا. هذه تعال هنا. طيب شوفوا كيف هذه أسوي. كيف؟ بعده شوية بعده. يدوش صلح كان بيصلح. وصل تبعك وتبع دوجة. خلعني. دوجة لصق في الطبلة. واو تبعي. أنا سلايمي اللي كانت تضبط والله كانت تضبط. سمعت الصوت. هذه تعال هنا تعال منا. هذه الله هذا تعال ما تشوفون المتابعين. تعال منا. واو
انا بس أنت بعيد لا تحط. يا صفا. راح في راسها. راح نغير. هذه نرى إلى تعب. شوفوا كيف بسوي الشيء. صراحة زبطت تبع علاء. حتى انا تبعي ضبطت. انظروا إلى. واو. آخر مرة ما زبطت. واو ضبطت كلها ضبطت. كيف تعملوها على؟ بنت صغيرة. أنا راح أعملها. أوه نايس. ريحة تجنن. إيه؟ الريحة ريحته تهبل. ريحته خرافية. خرافية. ريحته خرف ما خرافية. ابتعد. حطيتها لا. واو. اسمع صوت. واو. راحة نفسية. عنده سلايمي. هو سلايمي كتير. بعد شوية من جيتي خلاص أنا بدي بسوي هذيك طريقة. وهذا كان فيديو